سلام الله عليكم. الفيلم ديالنا كيبدا مع كارلوس اللي كيقدر يدير اي حاجة على قبل الفلوس. عيط على اختو وهو مخلوع باش تخوي الدار هي وولدها، داير شي زبله باش يهربوا، ولكن صحاب دعوته ما مفكينش معاه، تابعينه باغيين يشدوه. مع سنة المكالمة والاخت كتشرح لولدها، وخونا كارلوس داروا ليه ربطه الفلوس من بعد ما حكماتو شي عصابة داير معاهم لافوت. وهذا مستر سلعوس ديما مكرط وكاع ما كيفرط، هو الرئيس ديال العصابة. هاد كارلوس شفر ليهم شي حاجة ولكن ما لقاوهاش عنده، منعها وهما يصفيوها ليه. هادشي في المكسيك. ونمشيو دابا الميريكان عند واحد خونا صحيبنا حتى هو سميتو جين، وهاد جين فلاح وديما تحتو السلاح، عنده مزرعة كبيرة في ولاية اريزونا ما بين الحدود ديال الميريكان مع المكسيك. متقاعد من البحرية الامريكية، وفي المدينة قتلو الزحام والغلا، هو يقصد الخلا وعايش حياة احلى. واحد الصباح وقف عليه واحد العون القضائي جايب ليه ورقة من البنك.